الارض ديالي، الناس اللي كيسولوني شنو خدام، عندي الارض كنزرع الورد. عنده الطريق اللي نايت فيها الورد. المشروع ديالي هو الورد. كنبيع الورد الحب. ورد الحب. الورد الحب. المشروع ديالي ورد ديال الحب، اختصاصي في بيع المشاعر. الناس العشاق، اللي عيموتوا، اللي مزوجين، اللي عيطلقوا، اللي باغي يرجعوا صاحبتهم، اللي باغي يرجع لصاحبو، كنبيع له هذا الورد هذا. ها انتوا شوف تبارك الله، سبحان الله. شوف هذه كتشوفها كطيح بوحدها، هذه وردة الفراق كتكون دابله. نوريكم الورد ديال الحب هو هذا، كيكون واقف شي راقد. والورد ديال الموت ميت. وما تقطعهمش. هذا ورد الموت باقي ما ولا ما كيكونش حمار بزاف، ميت. المهم اللي بغى شي حاجة يتصل بالرقم ديال رشيد، وهو ال manager ديالي. ياك.